تحلية بذوق البرتقال تشينا. نص لتر حليب، زوج مغارف كبار سكر، زوج مغارف كبار مايزينا، نشا ذرة. نخلطهم، نزيد la vanille ومبشور حبة برتقال فوق نار أقل من المتوسط مع التحريك حتى درجة الغليان. نزيد 50 غرام شوكولا بيضاء. نفرغ الكريمة في les verrines، ما نعمرهمش حتى الفوق خاطر من بعد حنزيد الطبقة الزوجة. نخلي الكريمة تبرد شوية وتتماسك، من بعد نحط les verrines في الثلاجة باش تبرد التحلية مليح. بعد ما بردت نحضر الطبقة الثانية. كاس عصير برتقال مصفي، السعة 250 مليلتر، مغرفة كبيرة مايزينا، مغرفة كبيرة سكر، فوق نار متوسطة مع التحريك حتى الغليان. نفرغ كريمة البرتقال فوق كريمة la vanille بعد ما بردت وتماسكت مليح. نحط التحلية في الثلاجة تزيد تبرد مليح، وقبل التقديم نزينها، يبقى التزيين اختياري. أنا زينت بقطع من البرتقال ومبشور البرتقال. تحلية تشينا منعشة وبنينة، جربوها.